السلام عليكم شباب، مرحبا بكم في الحلقة الأولى من مسلسل ديسكفري أو لاند 2. أول مشكلة الحين مقابلانا في السيارة إنه نفتح غطاء المحرك، السيم مقطوع، فحسب يعني ما قال راعي السيارة لازم نستخدم مفك عشان نفتح الغطاء، وقال لي إنه محتاج استخدم مفك. بعد عناء شديد فتحنا غطاء المحرك. هاي أول مشكلة. الحين إيش حنسوي إحنا؟ حنبدل البلاكات هذه، ونرجو إنه يكون المشكلة لا تتعدى ذلك. على أي حال زي ما قلنا هو بروجكت، يعني إحنا جاهزين للأسوأ. بس هنا وضع البلاكات من هنا سهل، لكن أعتقد الجهة هاي شوي صعبة. اوكي، يعني هذول ثلاثة الأوائل ما في مشكلة، بس الرابع هذا برضو يعني ما تبدلت. خلينا نفك كل سلايد ونشوف وضعه كيف. ريحة البلك بترول، السيارة فيها بترول كثير. هنغير الباقيين نشوف. البلك الثاني شكل البلكات مش مطمئن صراحة، فيها بترول كتير، فأنا ما أدري هل هي متوقفة ولا الكويلات مش شغالة. عموما حنجرب بعد ما نركب. كده فكينا السايد هذا بالكامل، نشوف نركب الجهة الثانية. ركبنا الشمعات على السايد اليمين، نوصل الوايرات، وبعدين نشوف السايد الثاني. طبعا الوايرات هاي لها ترتيب ولازم تركب بنفس الترتيب ولا السيارة ما حتشتغل. طيب شباب، الحين انا بدلت البلكات ال8. هذا شكل البلكات القديمة، كان عليها بقايا بترول، فإن شاء الله يكون الموضوع بس موضوع بلكات، مش إنه في ضعف في الكهرباء أو في ليك في البريشر تبع الكمبريشن. هنشغل السيارة. هاي البلكات الجديدة ركبت، البلكات الجديدة راكبة كلها تمام. هنشغل السيارة ونشوف الريس صافي ولا مش صافي. إذا صافي بنطلع بيها تست درايف ونشوف هل فيها باور ولا ما فيها باور. يلا حنشغل، بسم الله. ما شاء الله الريس شكله صافي يعني. صافي يعني. ما شاء الله صافي المكينة. ان شاء الله بس ما تبربر بعد شوية او شيء. ناخذها لفة ان شاء الله نشوف الوضع كيف.
ما شاء الله الفرق كبير جدا جدا. الحمد لله السيارة فيها عزمها مضبوط، مشاها حلو، نعطيها. ممتاز ما شاء الله. يعني الحين موضوع البلكات حل المشكلة، بس أنا صراحة ما زال عندي شوية مخاوف من إنه يمكن يكون السيارة فيها حرارة أو شيء. فراح أجربها في الأيام الجاية ونشوف وضع الحرارة كيف، هل الماء قاعد ينقص ولا ما بينقص. فحنراقبها ونشوف حرارتها كيف. العزم ما شاء الله ممتاز، السيارة ريسها الحين صار ناعم، غيارات الجير ممتازة. أنا حصلت صراحة إن البلكات ما كانت تمتيتها مضبوط، فكان في لص في البريشر، في واير كان يعني مش راكب في الملكة مضبوط، مش محكوم، وضغطت عليه وشيكت على اويل السيارة، ما في ماي في الاويل. شيكت على المية لقيت انه المية ناقصة، فما ادري هل هذا شيء بسبب المحرك ولا شيء ثاني. عموما راح اجرب السيارة في الايام الجاية وحندهش اذا كان هذا يعني هو المشكلة الوحيدة في المحرك يعني. سبحان الله، ليش لا، ممكن. السيارة ما شاء الله ممتازة، ممشاها ناعم وحلو. طبعا أطوطو أكتر واحد مبسوط في البلد بهالسيارة. إيش رأيك؟ إيش رأيك في العزم؟ الصوت كويس؟ الحين الخطوة الجاية ونحاول نصلح باقي الأشياء اللي في الاي بي اس خربان والتراكشن كنترول. طبعا هاي السيارة مشكلتها ان الموديل اللي قبل كان في سنترال ديفلوك. هاي السيارة ما فيها، لانه معتمدة على التراكشن كنترول في موضوع انه توزيع القوة على العجلات، مش نفس الموديلات القديمة بتروس وكذا. فمن الضروري اذا الواحد بيروح فيها بر لازم يكون التراكشن كنترول شغال. فحاول اني اشوف ايش اسباب العطل، لعله يكون سنسور بس خربان، مش اللي بس كنترول يونت نفسها. واذا قدرنا نصلحها ونشوف برضه المكيف اللي ورا مش شغال، احاول اشيك الفيوزات واشوف ايش السبب. في الحلقات القادمة راح نكون مع بعض في عملية التشييك هذه ونشوف خطوة بخطوة ان شاء الله. اتمنى تكون الحلقة عجبتكم، وهاي الحلقة الاولى والحمد لله يعني النتائج مبشرة. اتمنى انه تكون يعني الامور الجاية بعد احلى واحلى باذن الله. اشكركم على المتابعة والسلام عليكم.